Capable, les femmes capables. La femme, oh, elle est partout dans le monde. Oh, la femme, oh, elle est éducatrice. Oh, la femme, oh, elle est cultivatrice. Directrice, actrice, réalisatrice. Oh, la femme. Hommage à toutes les femmes qui se battent dans la vie active, malgré tout ce travail d'accouchement et d'entretien. Elles n'acceptent pas de rester indifférentes face aux problèmes. يلا قام ماشي كده، قلت خلينا خشها لسه يبتدي نشيفها. كان أنكون بنيتها دي عندها أخوتها قال ساكت ده تجيبها، لقيتهم ما راجل هذا واقفين بيقتلهم أو عجيب والله. والله كان سميكة تتعجب، يعني احترام كده بينها وبين زوجها ده ما في، مش اليد دقاق بس، راجل ده تنكر لها حياة زوجية كده ما في. ده يا هسه شغل اللي كان نعجب فوق ده. مرة انت راجلك مزوجك قارين بيت واحد وسويتوا قريب كم سنة، بس احترام شيء كله ما في، respect بس وصوته ما في. تعمر الراجل ده كلام ما يشابه تقوله ليه، هو كل واقف ساكت، سويت كده خل وصوتهم كله ما بيجي قبلت. الناس ما كلهم سوا، الناس عايشين لكن ما كلهم سوا. ده بيحترم ده ما بيحترم والله، وده اشياء كان رايح ده تشيب اشياء كتير. والمشكلة شنو انهم يلا لا. يلا ده انت تندم وتجي في قدامي بستعيري. السلام عليكم. يا عير عمو. وعليكم السلام، تفضل قدام. الله يسعدك. وينك يا اخي؟ السلام عليكم يا أخي. سلام. كيف حالك؟ الله يبارك فيك. الحمد لله. الحمد لله، تفضل. الله يبارك فيك. خير. ما شاء الله. الله يسلم. الحمد لله. الحمد لله. اجي. كيف؟ هلا يا أبي. عسى. الحمد لله. الحمد لله. كيف البيت؟ الله يبارك. كيف الامور؟ عاد والله. الله يسلمك. طيبين. ما شاء الله. وين المدام؟ مرة يا ابي. الحمد لله. شنو فجأة انت؟ شنو الكلام ده؟ ترى يا ولد. قال لي ما ترى. ما لا منا والله. انا كل ما شد عليه قال لي لازم يشوف كل ما شفت. وين؟ كيف التلتله؟ هاي تلتلة ده يا ولد ترى. الا لما فضل ده بس. الله يسلمك. هو الاخر كيف؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل قدام. سلام. تمام. كيف حالك؟ سلام. الحمد لله. الحمد لله، تفضل تفضل. كيف الفنية؟ الله يسلمك. الحمد لله. الله يبارك. يا اخي. نعم. انا ذات ماشي ارى قدام ما ندور نمشي. تمشي؟ جد. لا لا لا، شيل الصبر شيء. انا وقت ناديتك ده لهدف، ما ناديتك ساكت. انت قاعد محمد قاعد، ده هدف اللي ناديتك. لا وقت اخر، وقت اخر. لا لا لا، شيل، اقعد اقعد اقعد. عندي كلام مهم داير نكلمكم، ما نطيل الوقت، ما نشيل لكم وقت كتير. أنينا جمعنا في ده كبرنا سوا من دقاق كي إلى وصلنا في عمر الهسه ده، عمر كتير. انتوا عليهم تقريبا 8 سنة مخاصمين. أنا كل ما أفكر كلنا جارين في حقنا، ولا ده يهجي لأخوه ولا ده يكلم لأخوه، ما لا. إذا أنا شفت شيء وقلت شيء ده ما نخليه يمشي مثل ده. في حديث أن الرسول قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطيع فبلسانه، وإن لم يستطيع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أي شيء شفت ده، الرسول قال شفت الشيء ما أدل تغيره، كان تقدر ده تال بإيدينك بس غيره، ما تقدر ده كلمة بلسانك، ما تقدر بقلبك كله غيره. إذا أنا من الثلاثة دول واحد ده منها هسه قاعد نسوي، قاعد نسوي بلساني هسه قاعد نكلم لكم، عشان أنا أشمان فوق. ده يشيف أخوه ما يكلم، ده يشيف أخوه ما يكلم، ده شيء يعني ما أدل، الله ما يدره، ورسول منع شيء ده. حديث أن الرسول ده وضحها كل شيء، آيات أن الله وضحها كل شيء. نادم خاصم 3 يوم، مسلم لا أخو مسلم خاصم 3 يوم ما يكلمه، ده ما يكلم لا أخوه، ده ما يكلم لا أخوه. اليوم بس كان فجأة موت جاء، أكيد بيكون أنتم ما جانا ما تلوم، ونام كان مدة أكيد بيكون أنت ده ما نار تلوم. حديث أن الرسول ده لا ينطق عن الهوى، كلام الكلام ده كله في دربه، أنه ولا نقدر نفوتون الله. عشان ده أنا كلام هسه جبت ده شغل كيه، كلام آخر ما يندي، كلام يفوت أنا الله وأنا الرسول كما في خصام هناكم هسه خاصمتوا تقريبا 8 سنين ده. اليوم في بكنا ده كان اعتبرتونا أنا كله رفيقكم وأخوكم ده في بكان ده يكمل سفيني. أنت كله سامي لمحمد، محمد كله ساميك بقلب أبيض، ولا أنت خشخاش ولا مرمر. أنا ده الشيء خلاني ناديتكم ده. أنسوا شغل الفات ده وسامو أقربي لنا، ومن هنا لقدام ده إن شاء الله أخوان. الثاني شغل خصام ما في. بل لكن انا بدور سوا. انا شغل ولا سوي لنا. خلاص. لا انا ولا خلاص قلت لك. خلاص شغل ولا قلنا فلان ولا قلنا فلان. خلاص من انت الله سيدي. خلاص. سامو ورد الله خلاص. كلام ما في. ورد الله خلاص. سامو بينكم. انا كلام اخر ترى ما عندي. La femme doit être cajolée pour son respect et sa beauté. كله عجل نمشي ترى انا كل ما شيء تمشي. واجب. مصر شاء الله هي ستة كده ستة ترندا يا تقول يجي الماجرة عندها مشاكل. انت قدمي كان ابا. نقدم ما اقول نقدم بس. انا لكن من شيء ايام ده. انا دي ما قدام ما قال يا سخدي من ايام ده هاني. كيف؟ والله ده هابط إليك تعال وانا كنت من قلت اول إكوري ده. نبرة نخلي تأثرني بيجي تمشي بيهن. يوم كان يصلي كما نرفع ايدين راجلي ده زوجي ده كي الله يتي انا قلبه. اولاني وساراني اول يوم نسالك بمشاكل. انا ما ماشي اكل نشيفه مش الشغل كيف بكره انا ما نشيفه نقول ما تدورني اقعد تزيني لا تلقى راحه انا. ما في مثلا انا بعدنا وادين زمان بقولوا يعني قراي انا مره بمشي وين؟ اي كان قرت كله بقولوا قراي انا بوصل في لداي اوكي يعني في ناس ما بفهموا شيء يعني ما انا القراي ده انا لما المره تجري ده خاطر ان ده فايده ده ما بعرفه. قراي بمشي قدام ولا انا اصلا قريت لي شيفه انا كان ناني بنشيني قرص كنا خليه ما تخلي شيفه بكان المشي ده انا بجيت كيف. وفي بعض الناس كمان دهروا بناتهم كما قروا لكن انا نعرف القيمه وقت خليتك ناسيرك تجري ده ما ده كويس مرحله كده كل جديد لقيت ولا ما عبل لكن السالم ده كان نار بس انتاني قرص كنا خليه ما تخلي قراي بمشي قدام ولا قراي ما بمشي كيف شيفه السالم انا بجيت كيف. هو الزواج ده وما بدل المرة قراي الناس بفهموا شغل ده بالعكس. شوفوا مش المرة كان زوجت ده يقولوا قراي انا اتلف يقولوا هي خلاص ما عندها مستقبل تقرب بيتها كيف. لكن النادم الراجل اللي بعرفه ده كي شغل كي عنده فوق complication في البمار انت بتفهموا بس. هسه وقت انا قلت لك اجري ده مع المستقبل حق انا عارفه انا انت قاعد توصل وين مرحله حق وين ده اليوم داكو مستقبل حق داكو بيسد والله بيسد مستقبل. انا ندور ده انت كي المهم توصل في مرحله انا قلبي دور ده داكو. ودائما انا اقول كان نتمنى من الله ودائما نسال الله نقول انت كي الشغل اللي انت تتمنيه من قريب كده الله يسهل عليك. وده الحمد لله نشكر الله كلنا الله يسهل لنا والله. وراجل ما مرق كان في البيت مستفيدين وكلامكم ماشي. انا البرة كما تشيلوا شيء بطلق ما في الاستفاق ده راس ودين ده ما عندي من بيناتهم وعدم الثقه ذاتها تشيفره بتلف المقط حياه زوجيه ما في مرة ما تعاني لك انت ما تعاني كان مرة قديك كمرة راجل ده شغل استفاق في بكو كان مستقبل ما في ده ما ينفع ما ينفع والله. عليهم شغل مهم مش الثقة كيف فيهم ما في مهم مش الثقة ما في. أهم شيء في الحياة إلا الأمن بس وده ناس كتير. هسه أنا أقوله نشوف كأنك كان واصل هي أنت كان بديت شلتي هي ده ترى ماشي إن شاء الله. الله يساعد إلا بعرف. آمين آمين الله يخليك. ايام ماشي ماشي خدمة ترى وما هتجلي شيء بس عندنا خدمة. انا سنعرف عندك خدمة. وساعتك ده قرص ده ما الدوري كم قبل اللي انا ندور ده شنو خدمة انا ولا تسي سجينا ولا اللي نور الجيران يسمونا قبل. هيا الله يا سيدي كان فتر بس انا ماري كان فتر بس انا ماري وانا عندي سراسيون. خلاص الله يوليك الصبر. هاي ده كان مفرش شنو يا جماعه؟ الله يوليك الصبر الله يوليك الصبر. واسي شنو كان بيجي قاسم يشيل بيجي قاسم لي انا ده ليك انت لحاله لكن انا ده مرتخ. انت ذات قال لي عليك صبر هو على شنو؟ امين امين. تعالوا قلت كان قلت انا ندور منك قرص. تسوي شنو وماشي وين؟ اليوم ده عندنا عيال بعدين تهرو ما ندورو نسوة عندنا بنات كلام لكان أردنا رخلو أنا يوم سويت عزومة ده كم إنسان بني آدم جولي ما لا عشان رجلني الراخ وكان يوم سأل قرزة تدقدق لي يمشي هيه قرزة تسوي شنو؟ أنت قاعد تخرم ليه مثلا لي أنا ولا عيالي ولا أنت فكيت وكنت بنكر وأنا ما عندي خبر. والله ما فكيت. أنا عارفة وين رجال إلمكو كتير. أنا كان سألت قرص تسوي شنو؟ قرص ماشي فوق وين؟ ما كان يفهم لي أنا. وأنت قاعد تخدم علينا بس، لي أنا ولا عيالي سي ولا لنا عالم آخر. نخدم لي يا تبتن بلاكم. هذا ولا سي. الشيء القاني شيء ده ترى كله كان جيب لك أنت. كمان ده جاي ما فكر ده. أنا ده السؤال ده لازم تنشين. كما تنشين ولا حال اللي أنا ما بذاتكم. الدور لك يا أرحم. أنا من دور 10. كان 10 في ده كان تنشين ده آخر عشان أنا ندور قدامي ده كله كده. ده هسه أقول ده بس ده أنا عارفة كده 2000 زي. أتيت كيف؟ تقول 2000 بيجي كم؟ 4. بيجي 4 وده كم؟ بيجي كم؟ 6. 6000 وده كم؟ 7. وماله؟ ماله نجيب في 7 أنا؟ ما في هسه دهب أنا ناس 10 تجيب 7 شنو؟ ماله نجيب في 7 7 هناك دهب. أنا ما مسكين. قربة. كان عندك صديق آخر كنا معنا. شيل 7 هناك. حرام والله. هي شيل. حرام والله. رجال كم حالف ونفروا ما تطبخوا حليفتهم. هسه ده أقول هسه بنور هي. قميصي ده المغادرة كل نشيلها. ننتيك وأنا كان بعدين كان قبل ننتيك. ده أنا جيت في 7 ده عم باكر أنتين 3. هسه كان مرة ده من سيد المغادرة. أنت مالك توديني تجيبوا لي ده يا جماعة؟ قلت أنا عم باكر أنتين ما وريتك بقى. خلاص. ولا شنو يا جماعة؟ وأنت كنت تعرف تنتين ما تلوم ولا خش ما أسألتك عشان ما تنتين عشان بس. المسامحة. هو معناته إنه قلنا قبول كلام يلا نقول يسمونا ماما ما أبا جاي هارجو كلام قول تقول ما إيه. أنت كي مالك تسبرني 24 ساعة أنا سيت لك شنو؟ تسل كي قلت لك شنو؟ ما قلت لك. هو ما تسبرني. ما أكون أنا أختي لك كده ده أنا ورا الله أنت كي سبب. أنا أختي لك ما أنت. أنا أختي. ما أنا دايما نقول هو كلام قرص. وتورين أنا قاعد أخدم لو كنت ما أنت ما يل كريس. نعرف لو كان. سيتا كسكس ورا يقوم نعرف أنا جاي سميتك اليوم ده هو في دينيتا. أنا خلاص. السلام عليكم. عليكم السلام. وعليكم السلام. قاعدين عافية. أين عافية؟ كم ما شاء الله تقول زي جماعة أعوذ بالله. الله فدي. طيبين. الحمد لله. قاعدة. قاعدة. فدلي. هاي هاي. أنت كل قايوة. أيوة قايوة فدلي. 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 كيف قاعدين؟ قاعدين والله قاعدة عافية. قاعدين عافية. من البردانة. طيبين. الحمد لله. الحمد لله. باركة. تعالي. طيبين. قاعدة عافية زي. الله يبارك. الحمد لله. لقيت نادي ونسي كده. أيه. نمشي ناخذ يا سلام الله ما الله ما. يا أختي جميتي منين؟ جميت من بيت. يا من بيت. عافية سي. عافية والله. أنا كان ناس مشيتي في عزومة ده. ما مشيت لهم. لسه ما مشيت. ايوه انا ذات الشيء كده عم نبرد وكي قلنا مشتر. ده ما هسه انا جيت لك كلام قرص انا بارده. انا بارده؟ اي. انا والله عزومه والله مرة دي قاعدة تعبيني كم تعرفي 10000 والاشهر لكم ما قدر انتيتر. ماشي سبب القرص في ديني. ده كل ولا يكون حق الناس اكلت تنتيني بس. انت تعرفي انا حق الناس اكلت ولا انتيني لي انا. دي ما حق الناس اكلت ولا تنتيني ده. ده كان نمر شو لك حق الناس كي يوم انا قرص قاعد لهم ليه كده. يمين بالتليفون قرص لسه ما لما قرص لسه ما لما باش تنتيني يمين عندي امانه الناس قبل شفت خطيته قبل انا انتكي. انت وين جمين ده اول كل اديكو. سموت سشغل كلام سوالف هاي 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 بازوكا ما بازوكي في بيتي انغيري نوريكي أنا مهاني مالي بلا كوكو ده ما كلام ده نوريكي نيانغورا فيها كم شنو مو خلك أراكي في تراب أراكي في تراب نوريكي شيل 2000 كده قومي ده كل ما لماني فوق قلت انا لقيت اول ماشي معاك يا زمر انا خليت على ليك يا خيت ما سنين اول انا عندي جيران وعندي نصبان وعندي هميان انا ماني دور اول انا ليك هسه الدور سلام طبق ليكي ده اكو عم بكره بزبده ثلاثه راسك ما انا ما كفيت انا ما شفت جيرانك حق الناس يوم لما لك يوم اكلت راسي هالو. بتاعس تقوم بلا توري كيك ما توري بازوك أنا كوا كيك دولا. ها سميت سي. أنا كل نار كمان أنا كل شرار كمان شرار كل غازول بيسازا سمنا هجيك يا آدم. ده كان كده أنت عارفين سي كان غازول ما يسازا ده أنت عارفين خلاص فوتي قومي قومي يا أختي قومي على ليك أنا طردتك من بيتي الله قومي أمرك فوتي. وأنا كان خلاص أنا من أرجعك في عزومة الله يخليك 2000 كان تيجي شنو قلت أنا الله يخليكي كي. ما قدر الرفيقي. عند أول كل شغل استبان ما. أنا كي ما قلت لك خلاص كان استبان ما استبان كل خلاص. من أنا أكلت أنا عندني كفي. وحاسة كفيك. انت كل اكلتي حق الناس وانا جيت دورت بس ما ادري اختي ساميني نلوم وينك. الحمد لله انا كي بارا انا كان مرت شنو يجري حسب ده بزنك يعني كله جوج عندك كان بارا كي مرت كان شنو يجري غرز ماشي مودي 10 الف بس شات 2000 ريال ده مش قالت شما غرز انتيني انا ماشي نتور بلا زاد ماشي اورات بلا برات تمشي لتقولي انا لما نشم المسخي. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Oh la femme, ta place n'est pas seulement qu'au foyer. Nous rachabab les femmes capables. Oh la femme, elle est partout dans le monde. Oh la femme, elle est éducatrice. Oh la femme, elle est cultivatrice. Directrice. Réalisatrice, hommage à toutes les femmes qui se battent dans la vie active, malgré tout ce travail d'accouchement et d'entretien. Elles n'acceptent pas de rester indifférentes face aux problèmes du développement dans tous les domaines. Oh les femmes, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme. أشتنا في بيتي على يقول ما أنا شرب علمي. ها؟ أنا اللي خلاص أنا أبينا ما ندورها. ولا خلق أنا نجي نشرب علمي قلت كنترول أنا. الله يوليك الصبر. صبر يا شيخ ما ندورها. هسه خلق كل اللي نجي نسألك قبل تجيبي خاطر. ها؟ وتقول لي صبر صبر. هذا لسه ما انت كمان عجلك كمان قاعد تخطوش بناس خالنا دايما نعمل في المفيدة كل اللي بس. ها؟ من ساعة كم؟ ساعة كم كي ناس قاعد يسوق كله. ناس من والدينا ساعة 8 ساعة 9 كل مرة كانوا. ها؟ أنا تجيب من برمان دورة. يوميا قالوا لك الكلام ده، أنا تجيب من برمان دورة. ساميني أنا مش السوق كل يا ريتا ساميني بس. إلا شو شيء هذا ساميني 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 نسامي كده يا ماذا؟ أسمع أنا لما تدخل برمان دورة. أمشي أجيب لك أكل الأول. خلاص اصبر شيء بس. نزل مالا خلينا نزل ده خلاص. أنا اللي داخلي من نفره ها. هيا الله يا ربي. Réalisatrice, oh la femme. Hommage à toutes les femmes qui se battent dans la vie active, malgré tout ce travail d'accouchement et d'entretien. Elles n'acceptent pas de rester indifférentes. والله الخدمة أنا بس كتير. Oh les femmes, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Oh la femme, Dieu t'a. أنا ترى من الصهاني مرة. والله أنا ذات إيدت عليهم ده. هاي والله. ينفجر لنا من الناس. Femme avocate, oh la femme. Que Dieu bénisse les femmes, femme présidente, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, femme astronaute, oh la خلي لك مرة واحدة هسه كان جاي من الأمل كله. أنا جاي لكن أرس قلبي راجع. متى نكمل الأمل ده ونجي بيت بس. لأنه الحياة ده كتير. ألقاني شيفة برا وألقاني شيفة في بعض الناس ده أوين ده ما كلهم سوا. لكن هناك أنت ده أنا كان شيفة دي فرق يعني فرق كبير مرة. كل ما شيء سألته تقدر تكبس. انت اخدتني جبتين ده مالي ده بس. يا سلام. تو اخذتني جبتينا ده كله كمان قدرت سويت لك دوره يقولوا هاي زوجيه. صحيح. Oh la femme, mère de l'humanité. Oh la femme, vie de la liberté. Oh la femme, vie de son foyer. Oh la femme doit être aimée. Oh la femme doit être cajolée pour son respect et sa beauté. ساري ساري. نعم. كده تجيب لي والله. مالك؟ شنو حاصل؟ هاو برد ده بس كسل كي والله. كان ايانا ده ما نمشي مستشفى اخر. شنو انا مستشفى؟ انا مستشفى انا كسلان ساكت. انت كان نار مهجرك ده الا نقتنوا ترين ابري والله كان جلدي بوجعني كل ما نقدر نعجلك. هذا المرضان ده لازم مستشفى سي. انت حياتك كده غالي ليه ترى؟ حياتي غالي ده كله ده مش ده ولا بقى. اكيد كده جواك شد ما نعرفه. مثل زمان شنو كله في بيت جديد لك. عندك بطني ما خلاص. اي اقول ولا؟ وبالي انت ما تجي كل اقل انا عاملك بس. انا خلي انا انت يا قطر تيليني تدرى. اكل انا لك من سايدك خلاص. خلاص كان واحد كل ودي فوق عشان تفتيليني. Développement dans tous les domaines. Oh les femmes, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse les femmes. اي يا اختي راجل لا سيابك انا ما كان ولا باري نقدر نصب مع ناس ولا انا قلبي سيلي كيف ليك الفي كل يوري لي ما في بس باري كل سنه كنت متى القنا القرب قالوا نصب فوق شيفي انت راجل كده انت كمال راجل جاي خدم ولا انت مره برا ترى الرجال كانوا قايمين برا ده انت الورد البيت ده يشوفوك مش شيء ما فيك بس ها سياقك راجل ده ما كان القطره سياق ما لقيتيه أسي من يوريك الرجال هذا أول ما الرجال هسه ما تدلي إنك جيت عارفة راسك فوق وقعد له مش الدود هسه الراجل أنا قلت له لا دعلم يقول لي آمين كان أنا جنب ده هاي ودود أنا نمر يخمن شراك أنا قلت له مش الدود ده الناس مش النمر بدل ده لسيد الربا أسي من يوريك أنت ما تخافي كم ما أنت كده هارج مو سيسي كان دوس بالداوس بس شنو فوق في سامي لكن راجل بس كان راجلك هاي ما تمرقي اي انا خليتها هاي ما تسيكي اي انا ما نسيبتها الله يهاديني ونوريشوا نهجي لوتر قال هجي لك انت سي قال هجي لك انت سي لفتين كل ما لفتي شوي خلاص يفوتي خلي هذا نوريكوا دخلوا شماكي وكان راجل شماكي لما يشوفك مش وراك بس ديما باري كنت تشاوكي ده يورو مرة براجله دبقى الباري فين راكي شنو ده ما هرم كان كلامي كان نفاكي كربتي كما كربتي كل انت ستة انا ما لماني انا ده قال شيف حقي انا ما ادري ما انا عارف كان قلت انا خرما كل ما يبقى لي هذا كلامي يا بنت ده وصير انا وصيك سامي الله يعجبك وصيك العديد وانا ما نفوت كلامك انت سامي وانا مشيت سامي مش عارفه يا جماعه هسه مره مدردمه انا فرده بس تيجي تشكي كلام ميتير انا باري سي ناس قالوا بعد الرجال اجيلين بعد الرجال ما اجيلين انا ده كان كده والله الراجل ده الله ياجره كان ساعته كم كل ها يوم ما يوري لي يا سيدي ده شكل لي والله الحمد لله والله كده الراجل الله يهنينا مو استغفر الله العظيم انا كان انتني 4000 كلهم هاي كان 2000. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. كويسين؟ كيف نافع؟ كيفين؟ والله شاء الله يبارك. الحمد لله. كيف نافع؟ مالك كسلانك؟ هي للصبر اختي، شيلي صبر معي. عندك لك ما تقرأ تربيت لك ولا ناكل أديل ولا نشرب أديل. تيجي من قد مشاكل كيف أتبدرتي كان مدلي كده صبر كيف كل ما أنا عارفة شو كان يصير. كان جاء دخل كلام، كان مرق كلام، كان نايم كلام، والله أنا ذاتك شغل نسي ما أنا عارفة ترى. يدخل كلام يمر كلام ده شيء ما قاعد بس شغل ما عجبنا قاعد بس. شيء كيف عجبك ما في هو كي عن كل كلها وايد برا بس ما في. مرة راجل بس ألم كان دورها مرة آخرة برا، ما أنت اللي في بيت ده ما عجبتي وما عجبتي لك كيف؟ كان ما عجبتي ما من بك ياخدك يجيبك، ما عجبتي بمقعد بيت ما مستفقين في بيت. استفاد بشنو؟ راجل ده كسايسي هنا عندنا جننا راجل بس ترى على دي سنة جنة ده راجل بس وإدانا أنا البلبن بس ما تجبري المافي ما يفتش القليل القايد ده بس. آمين. انت حاولي تسيفي مستوى هناك ما تشوفي على جرتي لسه ولا راجلها كيف انا كله حقي انا سنين. طيب ما دام ما توريك كل جيام مرة آخرة وخلاص ما جاي جالك انت كامل ده في أنغاك ما تخطي يسيب كيف كل حد يجي برما قديم ده ملاته حلو ده كاكا انا ده زمان انت شوفي ما قد بيت هناك راجل كده بيجي في الجنة ما قد بيت بس. السلام عليكم. عليكم السلام. ولا جابك قد تورينا راحته. الله يوليك الصبر. صبر على شنو؟ هسه ما قد توري. برما قديم شنو؟ انا ما برما القديم ده. ده ولا قاعد يجيب في البيت ده. ها؟ قوم يا ابني خلي بالك ده. ده بقى وانا جاي اجيب كده. انا بتم في دينا فردان ابي ما ندور. قوم يا ابني خلي بالك ده. الله عليك الصبر. صبر على شنو؟ ما دام في دينا ده بقى جاي يفتنوا كده سيد. يلا قوم امشي. انت بقى جاي كده قوم امشي. انا سامع. قال لي وعليك الصبر. انا فردان قلت لك ما ندور نشيب ابينا فردان في البيت ده. ما ندور نشيب انا كله في دينا ده. يوميا سكان في صبر ده يعني تجي يقول لك برما القديم برما القديم ما انا ده في دينا قالوا لي كده. هسه هي جد ليلة كله جد لي توسيني بس ترى ما جد لي شيء آخر. أمين اللي تشوفين جاي يجرا كله فتانين. أنت كرفوقاني جو ليه كلام كان أنا ما راك كلام يا جماعة ده نسيكي كيف. خلاص نجيب أنا قاعد ناشر من بريدة قلبك. أنا عليك ما ندور أنا. Dédicace à toutes les femmes du monde, en particulier la femme africaine. À la beauté naturelle. أنا ما كده مبسوط برا كده. جيت هو أنا بدأنا ما نستفيد. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. Que Dieu bénisse la femme, oh la femme, oh la femme. Oh la femme, mère de l'humanité. Oh la femme, fille de la liberté. Oh la femme, vie de son foyer. Oh la femme doit être aimée. Oh la femme doit être cajolée pour son respect et sa beauté. Que Dieu bénisse les femmes, oh la femme, oh la femme. السلام عليكم. سلام. عليكم السلام. عرب شنو كان؟ ما لا مو قاعد تيتك. جرس انا تكمل ايه؟ ها؟ وجرس انا تقول لك ايه ولا ما لا؟ لا لا عافية. انا ما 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 عجبتنيكم. وقت ده جدا ولا سجلت اخر كله. ما انا عارفه انا بدل لك بيون ذات. شنو كان كيف بالضبط اللي بينه شنو كان؟ كل شيء من الله. شنو كان من الله؟ لان ما في جنة الله بس صرايخين ده. الحمد لله ونشكره. وده كده؟ سايقة شنو كان انت ما توريني؟ انا ذاتك يا هسه انا كي جاي وين ذاتك؟ انا بنفسي لك يا هسه وكان الجاي ذاتك ما انا عارفه والله. ما اعرف شنو كان قبل. لكن كان فكرت على الله كمان ده كل شيء سهل. أنا جيتي لقيتني بدري أنا قاعد. وده ما من أتي أنا نجي بدري. الحمد لله. مشيت الأمل مش لقيت يعني قرار جديد. دلوني من الأمل. دلوني من الأمل. عمل نار إنه يقوم يمشي بس يدلوني من الأمل. قرار حكومي أنا بتم قدرة عندي. ولا أكلت قرو زرنكم مشاكل ولا كده ساكت بس. والله وده كده يا الحمد لله. حكومة شيء سوا ده أنت آخر ده قدرة ما عندك. بس ده. وحكومة بدل ناس وبيركب ناس ده كل مشكلة ما فيه. بس أنكون قدر الله يفتح قدر يا مدة لأن بكان آخر كل ما معه. صحيح. شغل الله سوا بس خير. وانت كي ما تعجلي ناس كي انا دلوني دول كي كده ولا تشيل هم في قلبك. عارفه مامورك لا الله بس خلينا الله يفتح زياره من كل ما معروف ساليري انا قال نخلي فوق كل بتم لي ناس قدر ده من كلا الله يفرج. بيجي لي قاسي انا هسه شغل بدور بس اثر قاسي لكن شنو كل صبر بس. نكون قدر ايامات ده ينطب كان اخر كل ما معروف مجرد تيجي دور بس خليني اقوم اقعد فوق. La femme, oh la femme, oh la femme. Oh la femme, ta place n'est pas seulement au foyer. صار كده كل واحد ما كده. Elle est partout dans le monde. Oh la femme, elle est éducatrice. Oh la femme, elle est cultivatrice. Directrice, actrice, réalisatrice. Oh la femme. Hommage à toutes les femmes qui se battent dans la vie active, malgré tout ce travail d'accouchement et d'entretien. Elles n'acceptent pas de rester indifférentes face aux problèmes du développement dans tous les domaines. Oh les femmes, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse les femmes. Oh la إن شاء الله كده شايل نفرة. أنت راسولة تقدر تسي أنا زوج نقول سكري يقول مني. أنا قال ده شيء. عجب. انت كشغل حلو كنار ما يقدر يسيلك. سكر أنا قال بيه بكروستر. أنت كمان أنت دم يوميا نادي لك أنا خونا خردونا ماني دورة. خلاص نمشي نسيلك آخر. ماني دورة آخر أنا شنو؟ آخر كل ما نفسي ده بس. ما تسمع كلامنا ما نعرف لك شغل دري. ولا خلاص عشان سكر جاي كثير بس تلامي بسكر في البيت. انت كديما بس كم شغل سويت لك أديل كل ما ينفو انت ذاتك كلام حلو كي كل ما في ده معلوة يا جماعة. كان سويتي أديل قبل كلام حلو تلقيه ولا ما سويتي أديل كلام حلو تلقيه؟ ولسه خلي تاجون ببومبوم نرسل أنا ولا لسه خلي سكر سكر كثير مشيله. الله يوريك الصبر. دمك أنا مرة في بيتنا مرة. كمان أنا دق دق كمان هسه جيت في بيتك ترد سيلة تنشون دول ترد سيلة سكري ما نعرف لك شغل كده. إلا ما دايما يا قوي قوي يسولو شاي يسولو شغل حلو اللي دورة كم ما أقول لك شغل حلو كمان يسوي شغل أنا نوريك كده تابيني ما تابيني أنا ما كمان استفق في البيت. السلام عليكم. عليكم السلام. كيف الحال؟ طيبين جدا. عليكم السلام أنا سالم. وينك؟ كيف الحال؟ أنا سالم. الحمد لله. كيفك يا حاج؟ خيرك. يا رافي. الله يسلمك. الحمد لله. الحمد لله. الله يبارك فيك. الله يسلمك. كيف البيت؟ الحمد لله. كيف الأمور؟ خير. وين حاج أنا رافي؟ ما تيجي فرقي؟ الله يبارك. خير. الله يبارك. الحمد لله. طيبين. الله يبارك. الله يبارك. الناس البيت. كويسين والله. الحمد لله. الحمد لله. ها كيف الأمور يا ها؟ والله الحمد لله. الحمد لله. خير. ما قاعد تشتغل محمد كامل ولا ما أنا؟ قاعد والله. الله يبارك. ده بس أقول أنا كان جيش ندور نمر كي ودار ما مشاكل أنا أبين ده. والله. هسه أنا جاي باش بديت أقول الناس ما أنا كنت أنت مش شيء أنا سأل كلامك قاعد تريده. لا أبين أنا ما ينفتر. مرة ده بيشيش بس بيشيش. أمين أنا وجهك ما تنتم سنونك ما تخلي وخلي ما ده أنا نوريك هسه من مرة ده أنا أخذت ده يوم واحد ما قالنا كي بكام ولا سنة شنو فوتو كله. انا ما الا سرير يلمنا. حركة بس عليك الله نانا في شارع كل اسمه امس. ما ده مشي لازم مشي ده قاعد منك بعيد ده كله كلام كشر انا بس. صاحب الشيء كسر قلبك. قال لي لا ترى عندنا تشوف ابينا ناس لما انت تخليهم تخليهم سنونك ده هم يركبوا في راسك. ده كيف كل حركة بس كله مو كده ما نورمال. أنينا ده جدودنا دول علمونا خمام ده أنينا أفريقيا خمام دول ناس اللي جيت أنا سارة دول اثنين ثلاثة كده في مكان أنا ما في ترى في مكان علينا أنا ما في أنا ده أفريقيا 100% أفريقيا نموت أفريقيا شغل ده مرة ده مش الأورو ده بس مرة ده ما تخلي له شانس مرة كي أنت كمين شفت جبت ده أنا شانس مرة ولا أنا شانس مرة ده أقول ما بيت ويت ما تنتهي نفر تخلي سنون فاتي نقول ما ينفع ما مرة ترى شيء هسه أنت ما شايفه كده يوم يندمك أنت كلام أنا جدود دول شنو دول جدود ده كله سوى سمع انا بس كثير زيادة منها وانا نمت. انت بتابي خومك وبعدين هسه ده لقيت الجديد هناك ده الجديد ترى. ما ابينا انا هسه كله ما انا زمان كله ما سوى هسه قاعد يسوي اخر انا زمان ده بس كامل شان زمان انت ترى انا كده كلامك اللي تعجيل ده ما يدخل في راسي انا كده ما مرة كده ما نقاربه ما انت اساس. لا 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 انا ده شفت ده واضح نوريك بس هسه انا قاعد شيف ده الحاصل كده ده سيبان نورمال ما عندي. كلامك انت ابدا كلامك انت اقعد فيها راك انا كنت نقعد فيها اكيد. مشكلة ما في. ده بس. والله اتصل علي وانا كمان قلت له نمشي لو ما قدر مشي له. والله انا ذاتك عندنا هو واحد كده تعرف شغال انا جنبنا ده. انا كل ما مشيت قال زي هالكي وناديته وكل ورق قال مشى على جري كده كان ده ياسا ما مرق مشى قاعد تاري ده. ياسا خوام ده ما مرق. عجيب والله. مشكلة اللي كان هناك ده بس وقفوا خوام ده شنو ما نعرفه. عجيب. مشكلة وانا اعرفه. انا مارقي. انت علمي اللي ده. وانت خليتك شنو عشان انت بس كده. خليني نجيب لك. تجيب لها تؤلمي. اقول لك تجيب لها تؤلمي. في قدام ما سويت شيء انت تجيب لي علمي انا. ولا ورق انا راجل قاعد يجيب لي علمي في بيتي انا. لله كده يورك شنو؟ ده كاسه يورك شنو انت؟ ما قدك رايك راجل طويل وقرقيت ساكت في شارع. بس انا ذات كل قاعد تشوف الكلام يالي قاعد نشوف يالي انا صبر لها. يال ده يال انا شنو؟ يال قلت امه انا سكان انا شارع. ده هذا شغلكم يا بابا رجاله شغلكم. لا تخاف كيف يلا انا ما يربيكم. يلا ده بس انا كلام قاعد اوريكم ده بس شغل انا ابيته كله انا قاعد اقول كيف الاندهال انا كي وحسد النفر ده نسي فوق شنو انا راجل ما اقول ده مرة تسلم مشي لا ما اي شيء كله عنده له حدود وقت انا حدود انا شنو متى يجي شيء اسوي متى يجي يلا الله ما يربيم ولا مرة اخر ما تكربه يلا انت عندك الله انت عندك مرة اخر ما تجي تكربه يلا كل شيء عنده له حد. هذا انا شنو؟ انا زعلك انا دقت زعليني ترى هذا انا شنو؟ يعني تقول لا حد لا متى؟ ولا ما جايين جينا هناك انت لما نجي في بيتك ده والله اكل قوم نقول حرام لي انا. راجل بيت هو انا برا؟ سبحان الله. انا ماشي ده يا اخي. انا ما جاي بقول. شنو انا جاي زعلان كده؟ اسكت ساكت. معلش شنو كان؟ انا شغل المشي شفت انا ده كي يقول لنا شنو؟ ده كي يقول شنو؟ ها؟ شنو الحاصل وريني؟ انا مشيت لماما في بيت مرت تمر ماشية هي اللي قبل يقول لها قال كده تجيبي علم يقول كده انت قومشي انت اللي ضيفه بالعلم ده مرت بس قالت له مرت بس قالت له الكلام ده ما اخر انا كده قاعد سالوك ساكت بلا مرة انا كي كلام ده كي نوري ما انا اعرفك قاعد عن خناق مرة وايتها مرة ليه ضيف كده علم كل ما تفدله وتقول لي انا افدله انا هو ده كده ولا كي شغل انا كمان انا كده يا ريت بتما انا اعرف نقول اخر كان في مشكلة ده اخر مرة اعرف نقول. لا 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 بشش شيل صبر اي شيء ده يدور صبر صبر ده لما توا. قاعدين أبين يقول يلعبوا بينكم مش يلعبوا بينا مش لا تنسوا كلنا صبر بمتى أنا كنت ما ده شغل أنا سجل جاني شيء بماني دورة مرة أنتو مرة قال خلونا سنون فاتي مرة أتاكم ما كل مرة مسؤول بقول كده الناس زي إنسان ده ما سوا اليدين ذات الله ولا خلقهم سوا في رجل صبور قاعد في مرة صبورة قاعدة الله ما خلقنا سوا يوم من الأيام ده ينصر بس ما تسجل بحال مش ده الصبر اللي انا نقوله ده كله إن حتى حسن علينا ده كلامك قلت ده كله صحيح عندك ريزون لكن إلا بشيش ماما تقولوا ننتو نصيحة يقولوا إن النصوحة بالنصيحة بشيش يمكن يوم من الأيام ده يقول تندم ويقول يندم ويجي في طريق أننا يمكن في سبب ده أن نبقى أسباب ويمكن نبقى فوق أجر نصيحة كده نوصل لكن أنت مشيت وأنت زي المرك أم باكر أنا كمشيت زي المرك ده يعطي وسيلة ده بيتلفظ ولا ماما تعدل ولا هي مرة تعدل كلام صحيح أنت كان زعلان تقول عندك ريزون ما خلينا بشيش إن شاء الله نوصل بس ناجره فوق ذاتك الحياة ده مشكلة ترى كلام الحياة ده مشكلة مرة واحدة ماما تكون نادو نمتو نصيحة هي كله نمشوا نمتو نصيحة بسبب حقنا يمكن نصيحة حقنا ده يمكن يجوا في درب كان قاعدوا أديل ماشين ده حياة زوجية أنا ممكن ماشي تمام ده أنا ذاتي يمكن أجر الله يكتب لنا أنا نوريك أنا لما ماشي أنت بس أمشي أنا لك مشيت ده مرة ندقها خشمها لقاني شيفا أنا ندقها ونجيب مشتي بآخر أنا كلام ده أنا ما ماشي أنت بس أمشي أكمل ما أمشي قدر الإمكان اللي تقدر ده سي وسي أنا ما نقدر نمشي السفران تلقى شيفا ده كثير لكن صابر فوقها يمكن ينصر أنا أقول نحاول بقدر الإمكان كده أنا ما أنا قدر أجي أنا خلاص أنت كده أنا خلاص. Pour sauver ton honneur, celle qui nous aime au point où on a parfois mal à l'imaginer, celle qui fait de nous par son amour les meilleurs au monde, celle qui... السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا سلام. محمد كيف حالك؟ وينك؟ كيف الصحة؟ شنو؟ الحمد لله. الله يبارك فيك. الحمد لله. ما شاء الله. شنو جايك كسلان كده؟ كيف؟ كيف البيت؟ الحمد لله. الله يسلم. مرام ما فيها ولا؟ ماشي الترافيل. ما شاء الله. الحمد لله. الله يبارك. سأبي شنو الألم ده أنت كسلان كده؟ والله يا أخي. ما مش الأول ما بفرق كامل. مشاكل تاني تعرف بس أنا بيت أي وقت ما مرام عندي مشاكل بقى عزيز. أنت مشاكلك كم يكمل؟ مشاكل ده ما وايد تعرف أنا بتنو. مرام أجينا. شغلني شغلتي بس. موفيما من بيت ده كان سويتها هي أجلال أنا ماشي وأنا أي شيء أن يصير اللي يبقى مشاكل. شغل كبار عم بيننا ما كي يبقى هاي ماشي. والله أنا شغل سما فاتاني مرة واحد سما دي باسي والله. يعني كان وقت جيت نندز له ببيت ده لحد قلبي كل غير تاني. وأنا كمان قاعد أفكر في شيء واحد. نشوف مش ما قلنا ما ده أي شيء هي تدورنا أنا نقدر نشيل ننتيا. وشيء أنا نشيل ننتيا ده هي تهاجر. دوري ما الدورة. الحمد لله ما في بتاتا. شفتها هو الزواج ده بيقولوا جسمه ونسيب. والحديث كله في حديث كله فيه كلامات كتير قال الرسول كله قال مرة إذا كانت بنت زوجها ده حسب ونسب ومال في أشياء الثلاثة ده كله كان ما عندها ده حسب ونسب وجمال ومال دول كان أشياء دول كله ما ركي توصيفاتك كده ما عندها ده معيشة أنا يبقى صعب ده شيء أنا شايفه يعني ده سنة الحياة وده شغل هاي إنسان صحيح أي شيء ده أي إنسان ده بواجه مشاكل لما جاي وأنينا قاعدين ده ما نيلو أنا أقول أنت مين شقيت جل ده أنينا ده مش ما قلت لك أنينا أكثر من أخوان والمرة هي تخصب نادم في الشيء إلا جيبة وأنتيني وندورة والله ما ترتاح كيف ترتاح؟ كان إن شاء الله تلقى ملايين ما يفدي الريال اليوم قلنا ما عليك كان أنا في اليوم ما رب. قلت لها امرك خلي بنت تمشي توجه. صح. هداك ما هي شالتها بدل انا كلام فكري دارنا خطتها هي أمكن فيها ناهي انا قاعد اخاف منها. ده ما ايش صار؟ والله ده ما مشاكلنا مع اي وقت ده بس مشكلة اخر كما عندنا. وين ده؟ الا دور صبر. انت صبور وصبرك ده دورة تزيد ازيد من الرسمة. انت الله يوليك الصبر ده اول شيء. انا كله جيت حكيت لي حكاية نقدر، لكن انا قدره هنيدا نسوي. نقدر ان شاء الله نوصل بيت بدون ما انت تشعر وهي تشعر كيف. انا نقدر ننتهي بهذا التوصيل يمكن وسيا يمكن يا اقل يعني ترجع من الاشياء اللي قاعد تسويها ده، يمكن ترجع تقبل تبقى دي. والصبر ده شيء اهم حاجة. نادم الصبر ده بيقولوا بنصر ان شاء الله. او ده ما كلهم كيف 100%. هسه اكثر مشاكل ده كله كي اوين بس. اوين ده نسوي كيف؟ بيقولوا المرة ده من ضلع الرجل. لا كمان هي نص اللي نحاولوا نستعدلوه بطرف الى ما تجي، لكن انت سويت الكثير. والله قدر كما سويت ما كده. صحيح. انا قدرت لك سويت. واحد تلقى يمكن في امل حقه ما قاعد عليه ماشي في شاري، واحد ترش اكسيدا، واحد تلقى ماشي في شاري كيف هجي ويدا، واحد يعني اكي نادو بمشاكل، يعني تشوف اشياء كله كده مرتبط فيه اشياء انا بيت القاعدين فوق ده بس. حياة لأننا عايشين فوق ده. نادو تلقى ماشي كيف فرحان. شنو في بيتك ده؟ يمكن مر من بيتك فرحان، مرته فرحتها. المرة كان هي فرحانة في بيت ووجه أبيات حلو ده. والله أنت كمرة كله. أنت كماشي فرحان تمشي يعني أي شيء يسهل لك. ده هسه أنت هسه حاليا كده ما شاء الله مني أنا. الحمد لله. سامي يا أخي. سامي يا أخوي. عندنا قبل ده وش جابني. شكرا. عندنا نكلمه وخلاص هسه ماشي. لا مشكلة. سلام. الله يسهل الأمور. آمين. شكرا أخوي. Pour sauver ton honneur. Celle qui nous aime au point où on a parfois mal à l'imaginer. Celle qui fait de nous par son amour les meilleurs au monde. Celle qui trouve son bonheur dans nos richesses et dans nos peines. Celle sans qui nous ne pouvons vivre. Une maman ne saurait être récompensée que par la bénédiction divine. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف الحال؟ الله يبارك سالم. الحمد لله. الحمد لله. خير. بركة فضل. الله يبارك. فضل فضل. الحمد لله. الله يبارك. خير. الحمد لله. بركة. بسم الله. تعافي. الحمد لله. الله يبارك. الله يسلمك. الحمد لله. بركة. خير. الله يبارك. الحمد لله. خير. وين يا عالم؟ كويسين. الحمد لله. شفتي يا دمو؟ نعم. الناس بيقولوا مثل بيقول النادم النام قبلك ده يقوم قبلك. سي. شفتي؟ أنا عندي أيام كانوا دور نجيكي. أجي. ما مرة ما مرتين. لكن اليوم ده قلت ده فرصة نجي لك. وفي عندي كلام كيف جيت نكلمك. إن شاء الله خير. لا لا خير. خير خير بس. عندي بعض التوصيات كي. أجي. وصية بس شنو كله. إن شاء الله. أنينا لم بقينا نفس الماء. والله سي. محمد مشى لي مرتين. أجي. الأولاني ده كلماني لكن أنا كلامه ده جعلت مش ما كلام يعني خفيف كده وخليته. لتاني مرة كله مشى وكلماني. موضوع الكلماني فوق ده كله موضوع هناك انتوا بس. أنا إيالات. موضوع أنا إيالات ولا؟ لا موضوع بينك وبينه. أنا ما هو ما حرجكم. لا لا ما هو رجل. ها؟ يعني شيء بقي له ثقيل. ثقيل كيف؟ أنت في جانب هناك أنت ده أنت سويتي ضغط زيادة. لكن مرة ما راجل قاعدين ده عليهم شنو يقولوا دور اتفاق. لكن انت ودركي كثير دواي. كم مرقتي ما تجي اجلا ودر ده نادم مشى ده يقبل بوقتها. انت كم مرقتي قيلتي برا ده بدل اشياء تجي انت قريب الساعة 8 تجي وكان ينشك يرجاكي كي وده نظام انا راجل مزوج ده شغل ما حلو. لا انت دوري عثمان راجل كان ناس يكلم فوق برا ده حلوة ما حلو زين. واي شيء كان دورتي كله ضغط ده اللي تدور منا قرص ده تجيبه كثير وكان ما عنده كله تخصيبي بيقول يفتش يجيبه يعني اشياء كثير قاعد يبقى ما بيقولوا حلو. علم انا اقرب له زيادة ما كلماني كلام ده. وده شغل ده شيء انا اشير فيه، وده ولا نادم شغل انا بتكلم فوق برا، وده بيننا عنينا بس. انا جيت ليه كده ده وصية وجبنا فكري شنو اليوم جنة ده نادم كان يوم مده جنة اليوم ده صحيح. انت قبل ما يزوجوك كده الام الابو، لكن نادم وقت في بيتك ده جنة انا قتل قبل راجل. انت كله حاولي بقدر الامكان كده في اشياء ودنا الماشي شيء او ده ادري. اليوم كان هو ماشي يبقى كل انت بس تعرفيه، كان انت ماشي تلقى كل هو برفاكي. اليوم مر كان جا تقفوا تنين سوا، لكن كان انت قاعد وهو كله قاعد والشيء كده يبقى ما ادلة. كان ما حجه كله يمكن شغله قلبه عنده شغله ما كلمة يتلف عليك قريب. انا ما انا عارفه ونشكر الحمد لله ماشي الشكل هيك في يعني شغل بخص بالبيت من ما لقاني مع راجل ده كل الحمد لله. وكلامك جد قلت لي كل السي، ولكن هو ما يشكي يفهمني بس. عم بيننا مرة راجل كان ما فهمنا عم بيننا ده ولا يقدر يمر الكلام ده برا. هو ده في بيت بس الأدب، لكن مش ما ماشي وراه كله ما عنده مشكلة إن شاء الله يقدر والله يعجلك. أنت جد وريتيني كله كان ما تدور خير وما تدور خير وده ما تيجي توسينا، لكن شكرا. أنا كنا نشكرك كثير. شكرا. قبلتي كلامي وقبلتيني أنا ذاتي جيت قعدتي قبل كلمتي كده. أنا كلامي ده عبارة عن وصية بس. الحياة ده هو كلنا عايشين فوقه وده سنة الحياة. المر كان جا نعمله، الحلو كان جا كله نعمله، ونادم كان جاي في مر كله حلو ده جنبه إن شاء الله. نادم كان جاي في حلو كله مر ده جنبه جاي. فعلا. دايما أشياء ده نخطوه قريب بعض. أنتوا كان ده علم ده شوفوا عيالكم ده. كان علم كبر كل يوم فوق أنتوا بس. صحيح. أنا ذات ما عندي كلام كثير بطل نشيل ترى نكلم ليكي. أنت ما شاء الله قبلتي كلامي ده أنا كله نشكرك كثير. شكرا كثير والله. والله يهنينا ويهنيكم. إن شاء الله إن شاء الله. شكرا. لكن سلم البيت. يسمع يسمع إن شاء الله. شكرا. شكرا سالم. شكرا إن شاء الله. الحمد لله. بسم الله. الله يعجرك. راجل أنا مو قاعدين سوا ما يحج لي عشيرة يمشي مرقى عشيرة الكلام ما تم كلام قرص ما قرص. بالله الذين ده ما خليفة. رجلنا بس هتفرق بيد السوا وين يسيلو ده يفوت ده ويمشي يشكي كان يمشي يوري في الراديو يهاجي في التليفون. انا ما لمناني لي انا والله اي ماما جخيتني في عيني وخلاص. انا كنت نسوق pour sauver ton honneur. Celle qui nous aime au point où on a parfois mal à l'imaginer. ماشيين جايين بس. ماشيين جايين ترى قال دبروا الشيء. عجيب والله. محمد ده شغل مهم منك كيف يوم؟ والله ما عارف. احنا كل يومين ده. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل. السلام عليكم. الحمد لله. خير يا اخي. الله يبارك فيك. الحمد لله. مرة ثانية. لا يا ابي. الحمد لله. الله يسلمك. الحمد لله. كم انت ترى جنبنا؟ الله يسلمك. الله يبارك فيك. ما شاء الله. الحمد لله. ناس بيت كويسين ترى. شكرا. الحمد لله يا اخي. لا يا اخي. الحمد لله. كيف العمل يا اخي؟ والله يصبر. كيف الصبر؟ ماشيين جايين. الله خير. الحمد لله. خير ان شاء الله. كيف المدام؟ مدام كده يا اخي. الله يسلمك. الحمد لله. الحمد لله. الله يسلمك. خير. ما شاء الله. طيب شنو انت كلام امك ده؟ والله يا حسن. يا حسن. يا حسن والله. ولا قريب ده كيف يلا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. وين؟ السلام عليكم. كيفك يا حاج؟ قال شنو يا تفضل. الله يبارك. بارك الله فيك. الحمد لله. الحمد لله. كيف البيت؟ بخير والله. الله يسلمك. كيف الفنية؟ تمام تمام ترى. الحمد لله. كيف الله؟ الله يبارك. ما شاء الله. الحمد لله. كيف حالك؟ ها تمام. بيدينا الحمد لله. وين بخير كويسين والله. ما شاء الله. شنو انت طلع نيلة؟ والله الحمد لله. اخي محمد. نعم. انا شغل ناديتكم فوق ده. عندي بعض التنبيهات كان دور موروكو بس. فاليوم ده علينا عايشين سوا وقاعدين سوا كلنا. والشيء اللي كانوا تشوفوه شغل اللي انت قاعد تشوفه ده اللي يبقى في اخوك ده كل يمكن في رزنات اخر كل يبقى. عشان ده قبل ما الشيء ده يمشي يوصل مرحلة اخر ده، عشان ده انا ناديتكم دور نهله قبل ما يوصل في مرحلة اخر. طيب. انت واو. علينا ان عايشين حياة نقول حياة زوجيه. لكن عندها أشياء كتير أنينا نسينا خدتنا ورا وإلا أنينا سيادة بنستقبله. قال لك أنت وقال لي محمد في الدنيا هنا اليوم ده يعني غير من دنيا هنا زمان. أكيد. أشياء ودينا زمان جدتنا وجدودنا السوداء أنينا خلينا. قانا خدموا بهسه حاليا هنانا هسه حاليا عايشين فوق ده. وحقنا اللي هسه عايشين فوق ده عنده غلط كتير. المرأة عندها حق والراجل يكون عنده حق. لكن أنينا قالوا confondre أشياء ودينا. كل الأمور اللي نخلوه السلطة ده في يد المرأة. في بعض الأشياء كل السلطة اللي نخلوه في يد الراجل، المرأة كما عندها حق عندي. وخاصة لك أنت. في شيء هسه حاليا أنا كان الشفا. صحيح السلطة ده كله أنت شلتها ولا المرأة ده سلطة صغيرة ما أنت ده. المرأة الأبين ذاتك عندهم دروع صغير كان أنتم. أنا قبل ما نزوجوا أبينا وقت أنت دورتها في زواج سنة الله ورسوله نسولهم message ننادون بالتليفون نهجوا مام أنا نحبك ونسيرك كذا شنو تدورين نسيرك يعني كان هجوا لهم هيجي حلو لكن من وقت جبنا بيوتهم ده يعني أشياء دول وقمنا حقية كي هناك دروع هنا داكو أيدا أنت أصلا ما أنت الشخص تكسر لا زيادة تأويلا مرة واحد يعني هيك من شدة دياتك هي خافت منك شيء كده تقدر زي ما في. وبالنسبة لك أنت محمد هسه أنا كلام اللي هسه قلت لأخينا ده يعني أكسي لك أنت كمان السلطة ده كله أنت خليته في راس المرأة. ما أنا عارفة منك أنت ما أنا عارفة من المرأة يعني خليتها حقية هناك أنت ده كله كي خليتها مرة بالشارع كل شيء هي تدور ده توري تمر على كيفها تقبل الدورات منك تخصبك أنت تمشي تجيبها صحيح أنا عايشين لكن يبقى هيجي أول ده مش ما قلنا نسولهم message نكلموهم بالتليفون ساعة ساعتين ده نكلمهم كما كلمنا ما يبقى أنا يجينا زوجناهم ده خليناهم طلقناهم كيف بس خليناهم فإذا ده ما يبقى حياة إذا كان دايرين نعيشوا حياة زوجية كاملة ده فأشياء ودينا لازم حقية ده نخطه في دربة تك تك. فشفت يا محمد خليه ما الله قال ده خليه ما نضرب خليه نخطه في دربة. المرأة كل عندها حقوق وانت الراجل كل عندك حقوق. الزواج ده هو عبادة. العبادة ده ما عندنا ليه. خليه علينا ذاتك ايه نفكروا في شيء واحد وننتم دروا وأين نقول نفتشوا دروا أنا أحسن. هذا شغل الله كله فرادة وجاي. أنا ما أعرف كلامك. نعم. والله كلام هسه وريتني ده فكروك الذهاب أنا مشيت البيت سألتها تليفون ده يوميا والله كان ناديتها 10 مرة 15 مرة جنادية. هسه كمشي كلام وريتها اليوم ده في البيت ده من جد أنا كان شيبة ده كرواي بناديتها. ده كنا ناديتها في خريف قلت خليت شيبة يمكن أنا ما نبي ورا قاعد يدلي ولا ما قاعد يدلي ما أنا عارفة ده بس أنا ناديتها فوق آخر كده ناديتها ما في. كلامك ده بس أنا هسه بناديها ذاتك ده دي. انتوا كلنا قبلك انتوا كلنا حاول شيء واحد. صالح. نعم. يعني الشيء انت هسه عجيت يعني قبلاني في ايماني مره. نعم نعم. يعني هسه خلاني انا واجب علي نشيل مسؤوليتي. بس. شيء اخر كان يكون كي في حياتك انا عارفه كي نسيكي زياده من شيء حسب وصيه اللي انت عطيتينا ده زياده منا ماشي. عشان اليوم ده نان المال دورك ما بدور خير ابدا ما تدورك سي. الحمد لله الله كده ما انا ما مشي انت ده احسن من اي شيء في حياه الانسان. واجب علي انا ذلك كنا من مسؤولتي وبعد اليوم ده كان الله قال امين ده المفروض من فوقي انا ده انا نقدر نحاول نسي. واجب انا كل نسي قاعد يسال مش الولد قال نسي ده. الو كيف؟ Ça va الحمد لله. بيجي لك عجب ولا شنو؟ ناديني هذا ما عنده شيء ده ما تشيل شيء عجب فوق. والله. كان علم ده من ناديتني ده؟ نقول شنو كان فيها ده من علم ناديتني ده؟ لا لا بيها أمان ناديك كيف؟ جميل أخذتني جبتني وما ناديتني ده أبيك لي عجيب. والله ناديتك ما لي شيء آخر. دورك أعلمك تسيلي أكل أنت ولفتي قاعد تسيلي ده نجي بيت نخدي في بيت أعلم معك. خلاص ده الأكل جاي. تخيل ولا شنو؟ Celle qui fait de nous par son amour les meilleurs au monde. Celle qui trouve son bonheur dans nos rires et ses chagrins dans nos peines. Celle sans qui nous ne pouvons vivre. Une maman ne saurait être récompensée que par la bénédiction divine. كيفي؟ الحمد لله. الله يسلمك. الحمد لله. ان شاء الله. دهبة. دهبة جاي. ها كيفك انت؟ ها كيف من هاي انا هلا ده؟ الحمد لله. ما شاء الله. كيف ترابي؟ الحمد لله الحمد لله. انا من عارفه بس. بيجي لك عجب ولا شنو؟ ايه ده؟ ها؟ نادينا عافية ناديت كده ما عافية بس كمان ناديت كده ما يقاسي. اللي عجيب مرة هاي. ده ما عجب سيدي ده ما عجب. ده المرة ما راجل ده كل شيء قاعد يعصر. شغل كما يعصر كده ولا شيء. changement brusque كده بس. لا ما brusque والله تعرفين ما شغل هو يطول. أنا ذات المرات ده قاني خير شغل ده نشوف شيء قاني سي هل سي ولا ما سي. أنا أقول بني آدم وبني آدم ما يقدر ولا فيه. يقول زول ده الكل كان ما سبير له ده ما تقدر تقول تأخره وما تعرف حالة ده ما تقدر تقول مو. قال لي رفت حالة ده شرفت دواء. الشيء ده كان هاجي فوق كان زي ورا كان ألقى ناس كبار ده يوصلون في شيء ده وشغلك ما عديل شغل عديل. في الأخير أنا كشفت نفسي أنا ده شغل كان يصير كله بيجي ظلم فوق أنت. والله وأنا جينا بدلك بوين ده شغل خلا معناتها. نقول خلا خلينا أسرق قلبنا نكلمك كل شيء عن شغل سويت لك من أول لا والله نجوم فوقها وما أنا بقول خلا خلينا نلقاكي وأنا طلب منك إنتي. ممكن بين مرة راجل لكل شيء لا يحصل. أنا بنتي شوف الدنيا ده بس ما مالي. صح الله يصير خير انت قدام. اللهم امين. خلاص خليني اجيب لك خلع انا تخدي معنا. خلاص تمام. شغلت انت جيران جيران كل المرة اتعلمنا انت سويتي وانا اقول. Et ses chagrins dans nos peines. Celle sans qui nous ne pouvons vivre. Une maman ne saurait être récompensée que par la bénédiction divine. رسلها message لي انا مؤمنة خلنا يوم ما رسل لي message ولا مرسل عزباطه وخلاص. Celle qui fait de nous par son amour les meilleurs au monde. Celle qui trouve son bonheur dans nos rires et ses chagrins dans nos peines. Celle sans qui nous ne pouvons vivre. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت معلش خصيتك ليه؟ ها؟ يعني ليه؟ انا كمين عارفك ولا رسلت لي message ولا شنو؟ ولا انت ترسل لي انا message؟ انت درت تسال انا شنو؟ ها؟ ترسل لي انا message؟ وانت تعرف انا ما قريت. ولا رسلت العزم انا ونسيت اللي انت بلقى خاطرك انت بقى شيء عشان ليقاك انت سي ولا شنو؟ ها؟ ده كله انا ما بوجاني وتهرش انا في رسالة سيجي لي انا اخذتني قدام رجال ما اخذتني قدام دبان ولا مبوده اصبان وريقه شايفين انا اجيل ده رجالي انا شنو؟ ده رجالي ده ما جلابية وما عندها سروال ده ولا لماني انا ما لماني بشيء. انت توريك كيف لسالك الكلام مصاريف ومصاريفك مصاريف شنو؟ قلت وين انا شفت كيف مشيت فوقها يعطيكم عندنا هي استغفر الله. لكن ماما اليوم ما قلت لك ماما لكن اليوم ده ايد منك قلت لك ماما انت عندك قرص يا قرص. انت ابقى راجل مش الرجال. اسمع اوريك تاب الرجال ما تلبس جلابية وبلا سروال بيتي ده ما يبقى معي انا. اها ها سالي دي يوريني شنو؟ وزات بنفسه كل مرة ملكات سي. وزات بنفسه كل يجي مش الدنغور في قدام غار مرة وهو يوريني شنو؟ يوريني شنو؟ صبر ليه كده؟ ليش انت تبقي مرة عن كنت فاهمين؟ بقيت أعمل إيالي لا أم باكر تسيلك أجل أم بكرة تسيلك أجل أي ما يوم ده خلاص أجل كده ماشي في أجل واحد بس ما تلخيري خطيت في أجل كده لو كان كأنا كما عندي ثقة كأنا رجال مش أنا رجال أقاني كأنا نعيش مام ليش شنو قاعد تسيلي شغل مش لا ولا خطيت في أجل كي أنت ويك بس الله خلقاك مرة في الدنيا كان دوا في أجل كده عمرك بعد اليوم ده أنت كان تقولي في مقوت أنا ثقة أنا مرة تخترمي راجل وانا كل في مغوتي مرتي نخترم كده اقول في مغوتي كان لا قلت لا مش لا انت تعرفين نفسك انت مرة ده الف زيك قاعدي ومش لا لقيتك انت ده زيادة منك الله انت ما حب عليك كده بعد اليوم ده شوفي ليك حالك انا مسامي ليك ده ما مش قلت لك يا ماما وانا اوريت ذاتك في حبي بس انا شو ناقشين ده كله انتيني وانتين ده كله ايش انت عندك كان اول انت ما عندك وانا اقدر نصالك ذاتك ولكن انا دورت انا مرة ما راجل في البيت نفهمه تم تشكيلي بكان اخر بيجي لي ما حلو لي ام و message رسلت معناته شنو اوريك ال message ده واخيرا انا نقول مش نفس الشيء نقول نربي يلنا ونرحلهم في قدامنا ما في شيء والله انا ما عندي كلام مك الف زي ديك كيف يعني نشيل انا خلاص نفول نخليه بس ايه ولا شروب بمات شنو اللي بكيجي كي انت كي تعبانة لي انا ويالي ياتي ربي مالم كان يا لك الرب في قدام درب كل فايده نو ما في انا من بيتي والله شغلي مرقيني ما في ولا قدر فرا ولا رجلين ما مساميني انا ما يحصل لا لا وين خليها لي در تيجي تربي ما وانا نعرف ربينا ده ما ينفع بشي ما مساميني لا أنا والله ساميني هل ما يخلي إلا إلا ماما لا يخلي إلا ماما ماما تساكن أنت ساميني والله أنا أبيت حالك ما أبيتك أنت يعني ده كان جيت مرة آخر في قلبك يقول ما تبقى مش الأمومة اللي بدتها أخلاق الآن ندور مني كده دهابة عليهم دهابة ظهر في عندي ولا قدام ده أنت كل أقدر لنفسك وأقدر لنفسك. Dédicace à toutes les femmes du monde, en particulier la femme africaine, oh la femme tchadienne, à la beauté naturelle.